السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوف واحد ليكزارسيس فيها ترانسفورمي دو لا بلاص. متفقين؟ دونك هذا غيكون اكزارسيس 1 حيت باقي اكزارسيس 2. دونك شو سامبلومون مطلوب منا هنا في هذا ليكزارسيس هذا نحسبوا لوريجينال دو لا فونكسيون اف. متفقين؟ دونك سوا كنسميه اوريجينال سوا كنسميه ترانسفورمي دو لا بلاص انفيرس، دونك نفس المعنى. متفقين؟ دونك هنا عندنا هاد الترانسفورمي دو لا بلاص ديال واحد الفونكسيون ومطلوب منا نقلبوا على ديك الفونكسيون. متفقين؟ دونك هذا شنو هو؟ هذا هو ترانسفورمي دو لا بلاص ديال واحد الفونكسيون اف دو تي. دونك الا بغيت انا اف دو تي تو سامبلومون شحال غتساوي؟ هي ترانسفورمي دو لا بلاص انفيرس ديال اش؟ ديال اف دو بي. مي المشكل هاد ترانسفورمي دو لا بلاص هذا ما عنديش في داك لا طابل اللي قلنا. دونك هنا خصني نفكر ندير شي ميثود باش نلقى شي ترانسفورمي دو لا بلاص كاين في داك لا طابل. دونك شنو غندير هنايا؟ تو سامبلومون غادي نحاول نديكومبوزي هاد الفراكسيون هادي اون اليمون سامبل. متفقين؟ دونك شنو غندير؟ اول حاجه غادي نحاول نجبد لي غاسين ديال هاد ليكواسيون عندي في المقام، يعني غادي نحاول ندير لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون اللي هي بي كاري بلس 6 بي بلس 8 ايكال 0. دونك هاد ايكواسيون دوزيام دوغري غندير ليها دلتا. شحال غيساوي دلتا؟ هو بي كاري ناقص 4 ا سي. دونك بي كاري هي 36 ناقص 4 ا سي في هاد الحاله هي دونك سي هي 8. دونك فينالمون غيعطيني كلشي هو 4. دونك كما كنلاحظوا دلتا بوزيتيف. دونك عندنا جوج لي سوليسيون في ار بي 1 و بي 2. دونك بي ا شحال كيساوي؟ هو موان 6 يعني موان بي موان 6 موان غاسين دلتا اللي هي 2 سيغ 2. دونك كلشي غيعطيني هو موان 4. بالنسبه لبي 2 شحال غيعطيني؟ هو ناقص 6 بلس 2 سيغ 2. دونك غيعطيني هو موان 2. متفقين؟ دونك هاد ليكواسيون هادي بي كاري بلس 6 بي بلس 8 نقدر نكتبها على هاد الشكل. دونك ندير بي موان بي 1 فاكتور بي موان بي 2. متفقين؟ دونك اللي شحال هي بي موان بي 1 شحال قلنا؟ هو موان 4. دونك غتولي بلس 4 فاكتور بي بلس 2. دونك غادي نديكومبوزي هاد اف دو بي ديالي اون اليمون سامبل، ستادير غنكتب على هاد الشكل اف دو بي ايكال نعوضو بعدا هاد ليكواسيون على هاد الشكل. دونك غادي 3 بي سيغ بي بلس 4 فاكتور بي بلس 2. دونك الا درت ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل شنو غيعطيني هنايا؟ غيعطيني 1 سيغ بي بلس 4 بلس بي سيغ بي بلس 2. متفقين؟ دونك الا بغيت ا شنو غندير؟ تو سامبلومون غنشد اف دو بي وغنضربها في بي بلس 4 افيك بي ايكالا موان 4. دونك الا عوضت هنا شنو غيعطيني بعدا 3 بي سيغ بي بلس 2 بويسكو غتختزل بي بلس 4 مع بي بلس 4 اللي عندي هنا افيك بي ايكالا موان 4. دونك ايكال شحال الا عوضت هنا بي موان 4 شحال غيعطيني كلشي؟ دونك الفوق غيعطيني ناقص 12 بويسكو 3 في ناقص 4 هي ناقص 12، والتحت غيعطيني شحال؟ ناقص 4 زائد 2 هي ناقص 2. دونك كلشي غيعطيني هو 6. بالنسبه لبي تو سامبلومون غنشد اف دو بي وغنضربها في بي بلس 2 افيك بي ايكالا موان 2. دونك شحال غيعطيني هنا؟ 3 بي سيغ بي بلس 4 افيك بي ايكالا موان 2. دونك الفوق غيعطيني ناقص 6 والتحت غيعطيني 2. دونك فينالمون كلشي غيعطيني هو ناقص 3. دونك اف دو بي ديالي شحال كتساوي؟ هي 6 على بي بلس 4 موان 3 سيغ بي بلس 2. دونك فينالمون الا بغيت اف دو تي ديالي شنو غندير؟ دونك تو سامبلومون غندخل ترانسفورمي دو لا بلاص انفيرس هنا وهنا. وشحال غيعطيني 6 كونستون تخرجها و ترانسفورمي دو لا بلاص انفيرس ديال 1 سيغ بي بلس 4 موان 3 فوا ترانسفورمي دو لا بلاص انفيرس ديال 1 سيغ بي بلس 2. دونك كما كنعرفو ترانسفورمي دو لا بلاص ديال الفونكسيون اكسبونونسيال ا فوا تي شحال لقيناه؟ هو 1 سيغ بي موان ا. متفقين؟ دونك ترانسفورمي دو لا بلاص انفيرس ديال
1 sur P moins A شحال هو l'exponentiel A fois T. Donc هادشي شحال غيساوي هو 6 transformé dans la place inverse de 1 sur P plus 4 شحال. Donc في هاد الحالة عندي A égale à moins 4. يعني شحال غيكون عندي هنا غيكون عندي exponentiel moins 4 fois T. متفقين؟ moins 3 fois transformé dans la place inverse de 1 sur P plus 2. Donc في هاد الحالة غتكون عندي P égale à moins 2. يعني غيعطيني هنايا شحال؟ غيعطيني exponentiel moins 2 fois T. متفقين؟ دونك هنا كنضرب في فونكسيون ديال هيفيزايت، دونك سوا نسميها h سوا نسميها u de t. متفقين؟ puisque u de t كتساوي 1 pour t positif